Bonjour à toutes et à tous, j'espère que vous allez bien, vous êtes les bienvenus chez Cuisine Malienne. Aujourd'hui mes amis, je vous propose une recette de pain au curcuma et cette recette elle est très bien pour prendre le café ou le thé l'après-midi. مرحبا بكم الناس الكل في كوجينة مالية. اليوم اصحابي وحبايبي باش نحضروا مع بعضنا خبز بالكركم. الوصفة هذه تصلح الجوتي العشية خاصة باش نشربوا التي والا القهوة. نمشيو نشوفوا المقادير وطريقة التحضير. Les ingrédients pour notre recette de pain au curcuma. Alors, il me faudra de la farine, de curcuma, de beurre, de yaourt nature, de la levure boulangère, du sel, une cuillère à soupe de miel, graines d'anis, graines de sésame. المقادير للوصفة أصحابي وحبيبي. عندنا كعيبتين ياغورت وعندنا الفارينة، خميرة خبز، ملح، عسل، زبدة، وعندنا حبة حليوة، وعندنا جلجلان وشطير كاس متاع ماء. هذا مكان للوصفة. Dans une saladier, je mets 40 g de la levure boulangère, une cuillère à soupe de curcuma, les 2 yaourts nature, 50 g de beurre, un demi-verre de thé d'eau tiède, une cuillère à soupe de graines d'anis et je mélange le tout avant de mettre le sel et la farine. كما ريتوا صحابي وحبابي في التبسيل مش نخدموا فيها حطيت 40 غرام نتاع خميره خبز، حطيت مغرفه نتاع ماكله كركم، وحطيت عليهم حبه حلاوه، وحطيت عليهم شطير كاس نتاع تي يكون الماء متلثل، ونحطوا الزبده، والزبده نجموا نعوضوها بالزيت. الناس اللي عندهم الالرجي نتاع الزبده راهو نجموا نعوضوا بالزيت، وماهوش زيت زيتون، نحطوا زيت مائده خاطر الخبز هذايا ما يجيش فيه زيت الزيتون باش نبدو متفاهمين. ونخلطهم بالكدا قبل ما نحط الفارينة والملح. لهنا باش نحط مغرفة متاع عسل، وراهي ماهيش ضرورية المغرفة العسل هذه في الوصفة، نجموا نعوضوا بمغرفة متاع سكر إذا كان تحبوا. أنا حطيت العسل أول حاجة ساعة باش الخميرة في ساعة تخمر لنا الخبزة متاعتنا، وثاني حاجة باش الخبزة تجي مستحمرة شوية، لا أكثر ولا أقل، يعني ماهيش حاجة ضرورية. نخلطوا الخليط هذاك كيما يلزم بكدا، ومن بعد نحطوا الملح ونحطوا الفارينه ونبدو نلموا الخليط هذاك بشويه بشويه حتى نتحصلوا على عجينه نتاع خبز. والعجينه نتاعتنا يلزمها تكون لينه ما تكونش يابسه. الفارينه نجموا نستعملوا 500 غرام كيما نجموا نستعملوا 700 غرام، يعني نلموا العجينه حتى نتحصلوا على عجينه نتاع خبز وتكون عجينه طريه. Une fois j'ai ramassé ma pâte, j'ajoute qu'est-ce qu'il me reste de beurre et je vais la pétrir avant de le mettre se reposer 30 minutes. كيما ريتوا لهنا عجنتها العجينة كيما يلزم، وتوا باش نخليها ترتاح على الأقل نصيف ساعة، ومن بعد نشوفوا اش باش نعمل. Après 30 minutes, je vérifie ma pâte et je commence à la pétrir à nouveau au moins 10 minutes. بعد نصيف ساعة نتفقد العجينة كيما ريتو العجينة خامرة كيما يلزم. توا باش نعجنها ونخرج منها الهواء اللي فيها، نعجنها على الأقل 10 دقائق مرة أخرى باش نتأكد اللي هي العجينة معجونة كيما يلزم. Votre pâte, vous pouvez la former comme vous souhaitez, comme vous voulez. Si vous voulez suivre ma façon, elle est bien pour le petit déjeuner ou pour le goûter l'après-midi. العجينة متاعتكم راكم تنجموا تفصلوها كيما تحبوا انتم وتشتهوا صحابي وحبيبي. اذا كان باش تستعملوها لشربان قهوة ولا بوتي العشية، الطريقة اللي حضرت بها انا حاجة مزيانة على الاخر وحاجة تشرف برشا على الطاولة، يعني كي تقدموها كأنه جاتو والا بغيوش. اذا كان مش تحبوا تستعملوها لشربة ولا مرقة، تفصلوها خبيزات صغار طريقة كيما نحضروا الخبز العادي. لهنا بالقلقال باش نحل العجينه نتاعي كاني باش نحل البات فيتي. وقت نحل العجينه نقص لها الجناب باش تكون مزيانه في المنظر نتاعها، ناخذ الرولو نقصوا به قراوش والا السكينه، وباش نشرشف الجناب نتاع العجين جيست جنب واحد وكهو. من بعد نثني العجينه وندهن البلاطو بشوية زيت مائدة ولا زيت زيتونة، ونشعل الفور على 180 درجة، ونكمل
فرد مرة حضرت الخبزة متاعي ندهنها بالاصفر متاع البيض شوية زيت زيتون. Après avoir platté ma pâte, je fais de petites coupures au-dessus. Ensuite, j'enroule ma pâte. J'ai préparé mon plateau, je l'ai étalé avec un peu d'huile végétale. J'allume mon four à 180 et je commence à préparer mon pain. À la fin, j'étale mon pain avec le jaune d'œuf, j'ajoute des grains de sésame et je le mets au four pendant 30 minutes. الخبزة حضرت دهنتها بالاصفر متاع البيض، حطيت عليها جنجرين وباش نحطها في الفور مدة نصيف ساعة. Voilà mes amis, mon pain il est prêt, il est extraordinaire. C'est une recette, elle est très bien pour le petit déjeuner comme pour le goûter. Et surtout, la période de Ramadan, elle est bien pour prendre le café après le repas. Cette recette, elle est bien pour aller pique-niquer. Elle est bien lorsqu'on est entouré avec la famille ou les amis. C'est une recette, ça coûte pas cher. Et en plus, on le prépare rapidement. J'espère que vous avez aimé ma façon de le préparer. N'hésitez pas à vous abonner, à partager la vidéo avec vos amis et la famille. Si vous voulez me contacter sur Instagram, Facebook, c'est Cuisine Malé. Je vous souhaite une bonne soirée et à bientôt. الخبزة متاعتنا حضرت أصحابي وحبيبي كيما تراو مزيانة على الآخر. ريحتها فاوحة في الدار وحبة حلاوة زادتها بنة على بنة. نودكم ولا نشهيكم. الخبزة هذه نحضروها لفطور الصباح، نحضروها قوتي للصغيرات، نحضروها خاصة لشهر رمضان للسهرية وإلا للسحور، نحضروها لضياف الغفلة، حاجة مزيانة وتشرف على الآخر. إن شاء الله عجبتكم الطريقة وإن شاء الله تجربوها وأنتم ملمومين مع العائلة والأصحاب والأحباب. إذا كان عجبتكم الطريقة ما تنسونيش بارتاجوا الفيديو، الكومنتير، لايكي، نقوس حطوه يمشي باش أي وصفة توصل لكم. إذا كنت تحبوا تتصلوا بيا على الانستغرام وإلا الفيسبوك راهو كوزين مالي. ما يبقى لي كان نقول لكم شهية طيبة وإلى اللقاء وفي أمان الله.